قحافة قرية من قرى طنطا. أهلها كانوا بينتخبوا حزب الوفد، وكانوا بيبعتوا أولادهم لشعبة جماعة الإخوان المسلمين لأن ده في نظرهم أحسن من المشاكل واللعب في الشارع. نصر حامد أبو زيد اتولد في قحافة يوم 10 يوليو 1943. انضم لشعبة جماعة الإخوان سنة 1954. رئيسه في الشعبة كان اسمه إبراهيم رجب. المرشد أكبر واحد فيهم هو خليفة الله وهو رسول الله، وإحنا كلنا كفرة. مش إحنا بس، كل العالم، كل الدول العربية حتى اللي هم قاعدين فيها النهاردة، وكل الدول العربية دي كافرة بملوكها برؤسائها بكل واحد فيهم كافر. ده الكلام اللي قالوه، وما حدش مسلم غير الإخوان المسلمين. 26 أكتوبر 1954 حاولت جماعة الإخوان اغتيال جمال عبد الناصر في ميدان المنشية في اسكندرية. ويا من استشهد إخوان لكم في الماضي، ويا من استشهد أبابكم، أحتفل معكم اليوم بعيد الجلاء وبعيد الحرية، بعيد العزة وبعيد الكرامة. فليبقى كل في مكانه أيها الرجال، فليبقى كل في مكانه أيها الرجال. اتقبض على أعداد من أفراد الجماعة. بعد كام شهر أفرج عن إبراهيم رجب اللي توفى بعد الإفراج عنه بشهر واحد. بكاه نصر بشدة وقال: أنا بكيت عليه بحرقة شديدة جدا جدا جدا، وأعتقد ده كان أول بكاء سياسي في حياتي. من هنا بدأت بذرة السؤال المحرك لحياة نصر أبو زيد الفكرية: إزاي نحرر الدين من استغلال الأيديولوجيات؟ والد نصر كان نفسه يشوف ابنه زي الشيخ محمد عبده. نصر كان معجب أكتر بنموذج طه حسين، لكن مرض الأب بالقلب غير كل الخطط. بعد حفظ القرآن في الكتاب دخل نصر مدرسة أهلية صاحبها كان قبطي. بعدها دخل مدرسة الصنايع علشان يقدر يشتغل ويعول الأسرة مع والدته. توفى الأب وعمر نصر 14 سنة. سنة 1960 أخذ الشهادة وتعين فني لاسلكي في شرطة نجدة المحلة الكبرى بمرتب 12 جنيه. صديق عمره دكتور جابر عصفور كتب عن حياة نصر في الفترة دي: أمه كانت تذكرني بالأم الصارمة في الوتد، رواية خيري شلبي الشهيرة. لا أزال أذكر قلقه حين كان ينتهي الدقيقة من المنزل أو يقترب. ما كان يقبل المساعدة من أحد، وكنت أشهد بعبقريته في التدبير والتوفير التي ورثها عن أمه. سنة 1964 أخذ سيد قطب إفراج صحي. نصر فرح لأنه كان معجب بكتاباته. في نفس السنة خرج الشيوعيين بعد 5 سنين في المعتقلات. في الوقت اللي حاول الشيوعيين الاندماج في المجتمع، كون سيد قطب تنظيم سنة 65 لاغتيال جمال عبد الناصر وتصفية وقلب نظام الحكم. وضح السؤال أكتر في ذهن نصر اللي بدأ يذاكر ثانوية عامة منازل: ليه سيد قطب لما كان في وفاء مع عبد الناصر اتكلم عن العدالة الاجتماعية في الإسلام، ولما اختلف معاه كفره وكفر نظامه وكفر المجتمع؟ نكسة 67 وصفها أبو زيد بأنها قاصمة الظهر لجيل كامل. النكسة غيرت 3 حاجات رئيسية في حياته. 1، جعلت خلافه مع الإخوان جوهري لأنه رفض تفسيرهم للهزيمة بالبعد عن الإسلام. لقد قررت أن أتنحى تماما. 2، حولته لمعارض مستقل للنظام أقرب لليسار. 3، دخل الجامعة كلية الآداب جامعة القاهرة دفعة 1968. أول مرة شاف القبة عينيه دمعت. اتخرج الأول على دفعته في قسم اللغة العربية. اتعين معيد. سنة 1970
76 أخذ الماجستير عن دراسة في قضية المجاز عند المعتزلة. في السبعينات اتحول الإسلام بعد الانفتاح من دين الاشتراكية لدين الرأسمالية، وكان ديفيد تطبيق لقوله تعالى وإن جنحوا للسلم فاجنح لها. في يوليو 1981 أخذ الدكتوراه عن فلسفة التأويل عند ابن عربي. اكتشف دكتور نصر بعد 13 سنة دراسة في الجامعة إن حتى الاتجاهات الفكرية مش بس السياسية كانت بتطوع القرآن علشان تثبت صحة أفكارها ومقولاتها. في سبتمبر 81 السادات أبعده عن الجامعة مع 64 أستاذ ومدرس. بعد اغتيال الرئيس السادات على إيد أفراد من الجماعة الإسلامية وتنظيم الجهاد، رجع نصر للجامعة. اكتشف تفشي ثقافة الخوف بين الطلبة بسبب الأحداث الأخيرة، اكتئب ومرض، قدم استقالته من الجامعة. أقنعه واحد من أساتذته بالعدول عن الاستقالة والسفر للتدريس في فرع الجامعة في الخرطوم. نقد الطلبة السودانيين لأفكاره أعاد له الأمل، علشان كده أهدى لهم كتابه نقد الخطاب الديني اللي كتبه في اليابان لما كان بيدرس في جامعة أوساكا من سنة 1985 ل 1989. في مقدمة الكتاب انتقد ظاهرة شركات توظيف الأموال اللي سرقت أموال المصريين بفتاوى شرعية. بعد ما رجع من اليابان صدر كتاب مفهوم النص دراسة في علوم القرآن، حاول فيه تقديم مفهوم للنص القرآني خارج عن كل التحيزات الأيديولوجية. ما هو النص؟ ما هو مفهوم النص؟ قبل أن ندخل في عملية التفسير لابد أن نحدد لأنفسنا ما هو النص، حدود التفسير، حدود التأويل، إمكانيات المعاني التي يمكن أن تنبثق عن النص، بدل أن نخضع النص لأهوائنا، سواء كانت هذه الأهواء السياسية أو الاجتماعية أو الشخصية مدركة بالنسبة للمفسر أم كانت تتم دون إدراك من المفسر لهذه الأهواء. سنة 1990 في مؤتمر طه حسين في كلية الآداب جامعة القاهرة قدم نصر أبو زيد بحث عجب الدكتورة ابتهال يونس اللي كانت حاضرة المؤتمر من قسم اللغة الفرنسية. راحت لنصر بعد المؤتمر علشان تطلب نسخة من البحث. اتطور الإعجاب بالبحث لحب بين الطرفين واتجوزوا يوم 4 إبريل 1992. في نفس السنة اتقدم دكتور نصر بعدة بحوث للترقية لدرجة أستاذ. من ضمن البحوث كتاب الإمام الشافعي وتأسيس الأيديولوجية الوسطية. دكتور شوقي ضيف رئيس لجنة الترقيات كان عنده موقف حاد من الكتاب، كتب تقرير غير علمي حس بحرج إنه يقدمه، فاختار عضو تاني من اللجنة يكتب التقرير. اختار دكتور عبد الصبور شاهين مستشار شركات الريان لتوظيف الأموال اللي انتقدها نصر في مقدمة نقد الخطاب الديني. وقع دكتور شوقي ضيف على تقرير عبد الصبور شاهين التكفيري يوم 3 ديسمبر 1992. مجلس قسم لغة عربية ومجلس كلية الآداب رفضوا التقرير بالإجماع. اتسرب الخلاف للكاتب الصحفي الإسلامي فهمي هويدي اللي بدأ تهييج الرأي العام على نصر أبو زيد وعلى الرافضين لتقرير التكفير. بدأ السجال الإعلامي بين مؤيد ومعارض، لكن أخطر ما في السجال كان استخدام الجوامع لتكفير دكتور نصر، لأن عبد الصبور شاهين كان خطيب جامع عمرو بن العاص في القاهرة. المستشار محمد سميدة عبد الصمد رفع قضية حزبة للتفريق بين ابتهال ونصر في مايو 1993. المحكمة الابتدائية رفضت الدعوة. أخذ المستشار القضية لمحكمة الاستئناف، اتنظرت قدام دايرة يرأسها قاضي سلف الميول كان معار للسعودية، فصدر حكم بتفريق الزوجين يوم 14 يونيو 1995. قرر الزوجين قبول منحة باحث اللي قدمتها جامعة لايدن الهولندية لدكتور نصر. أنا مش متذكر ابتهال، طبعا ذاكرتها أفضل من ذاكرتي في الوقت ده. ممكن أكون بكيت. ما قلتلوش حاجة، مسكت إيديه وقلت له ما تخافش، محدش هيفرقنا عن بعض، فقط.
ثم بعد ذلك بقى توالت الزيارات والاتصالات، وتحرك بعض الأصدقاء فحطت الحكومة حراسة مشددة على المنزل. بدأ أول محاضرة في لايدن بالبسملة ونطق الشهادتين اللي رفض ينطقها قدام القاضي في المحكمة علشان ما تبقاش سابقة تستخدم ضد مواطنين تانيين. في أغسطس 1996 أيدت محكمة النقض حكم التفريق. محامين ابتهال ونصر رفعوا قضية لوقف تنفيذ الحكم وكسبوها. تم وقف تنفيذ الحكم للأبد. من نص التسعينات بدأت مرحلة جديدة في حياة أبو زيد الفكرية برا مصر. نقد كتاباته بنفسه، نقد فكرة تعريفه للقرآن بأنه بس نص. القرآن خطاب أو مجموعة من الخطابات، خطاب للمسلم، خطاب للآخر غير المسلم، خطاب للمرأة وخطابات تانية. سنة 2004 تولى كرسي ابن رشد في جامعة أوتريخت الهولندية. في أول محاضرة اتكلم عن سعيه لتقديم نظرية تأويلية إسلامية جديدة للقرآن الكريم. المحاولة اتطورت من محاولة فردية لمحاولة تأسيس المعهد العالمي للدراسات القرآنية، وبالفعل قدر يحط الأسس الفكرية للمعهد بالاشتراك مع تلميذه علي مبروك وهولاند تايلر. زيارته الأخيرة لأندونيسيا في صيف 2010 كانت علشان يتحول المشروع من فكرة لواقع، لكن المرض والوفاة المفاجئة قبل عيد ميلاده 67 ب5 أيام خلت المشروع لسه حلم. بدأ نصر حامد أبو زيد حياته الفكرية ببكاء سياسي، لكنه نهاها ببكاء إنساني أرحب وأوسع لما فاق من غيبوبة المرض لآخر مرة وقال لزوجته ابتهال يونس وهو بيبكي: لحد إمتى المرأة والأقباط هيفضلوا مضطهدين في بلادنا؟ البحر جرحه ما بيد